إذا كنت تريد المشاركة في محتوى القناة، يمكنك الاختيار بين هذه الكتب الثلاثة لنقدمه في حلقات قادمة. تقدم لكم أوديو تاب الجزء الثاني من ملخص كتاب خرافة الكاريزما لأوليفيا فوكس كاباني. كيف يمكن لأي شخص إتقان فن الجاذبية؟ الفصل السادس: أنماط الكاريزما. يمكن القول أن كلاً من الدلاي لاما ومادونا يمتلكان كاريزما، ولكنهما يفعلان ذلك بطريقة مختلفة تماماً. وأنت أيضاً يمكن أن تتعلم كيف تكون كاريزمياً بطرق مختلفة، وذلك اعتماداً على احتياجاتك. هناك العديد من الأنماط المختلفة للكاريزما، ولكن الأربعة التالية هي الأكثر عملية. كاريزما التركيز، المبنية على الحضور. ومن بين الأمثلة الجيدة للأشخاص الذين يتمتعون بهذا النوع من الكاريزما هم إيلون ماسك وبيل غيتس. كاريزما البصيرة، مشاهير بهذا النوع من الكاريزما هم ستيف جوبز ومارتن لوثر كينغ جونيور. هذا الأسلوب الكاريزمي مبني على القوة، ولا بد أن يتضمن قدراً معيناً من النبل والإيثار. إن رؤيتك المستقبلية هي أكثر الأمور أهمية هنا، ولا يكون للمظهر أهمية كبيرة. كاريزما اللطف، أحد الشخصيات الشهيرة بهذا النوع من الكاريزما هو الزعيم الهندي الدلاي لاما. إن الدفء يشكل الأساس لهذا النمط من الكاريزما التي تأتي كلياً من لغة الجسد، وخاصة من الوجه والعينين. كاريزما السلطة، وهي أقوى أنماط الكاريزما، ومن الممكن استخدامها للخير أو للشر. مثال عن ذلك شخصيتي ستالين أو موسوليني. إنها في الغالب مبنية على مفهوم السلطة، أي إدراك الشخص أنه قادر على التأثير على العالم. أحد أهم عناصر كونك تمتلك هذا النوع من الكاريزما هي ملابسك. إنها مماثلة للغة الجسد وبالطريقة التي يتصرف بها الآخرون تجاهك. قد تستخدم أنواعاً مختلفة من الكاريزما اعتماداً على الموقف الذي أنت فيه، أو على شخصيتك، أو على أهدافك. لا يوجد نمط كاريزما شامل. من المهم أن تشعر بالراحة مع أسلوب الكاريزما الذي تختاره، وأن لا تجبر نفسك على القيام بشيء غير مريح جدا بالنسبة لك. الإجراءات الواجب اتخاذها. كيفية تطوير كاريزما التركيز. إن هذا النوع من الكاريزما مناسب لكل المواقف التجارية تقريبا، كما أنه رائع في الخدمات المهنية كالمحاماة أو الخدمات المالية. التعليمات: عزز قدرتك على الحضور. من أجل القيام بذلك يمكنك استخدام الأساليب المقدمة في الفصل الثاني. احذر من إظهار الكثير من القوة، قد يقلل هذا من جاذبية تركيزك بشكل كبير. أظهر بعض الدفء. ليس من الضروري أن يكون هذا هو جانبك القوي، فقط لا تبدي القليل منه. اتخذ إجراءً. كيفية تطوير كاريزما الرؤية المستقبلية. هذا النوع من الكاريزما يجعل الناس أكثر إبداعاً، وهو مفيد جداً حين تريد أن تصنع تغييراً هائلاً في مجال ما، أو أن تلهم الناس بأن يتبعوا أفكارك. التعليمات: حاول صياغة رسالة قوية. تعلم كيفية تبليغ الرسالة. إن أحد أهم الأمور هنا هو أن تدخل نفسك في حالة من القناعة التامة. اتخذ إجراءً. كيفية تطوير كاريزما اللطف. إن الكاريزما اللطيفة مثالية إذا أردت أن تبني رابطة عاطفية مع الناس، وهو أمر جيد عندما يكون عليك إيصال رسالة صعبة، وعند التعامل مع الأشخاص صعبي الميراث. التعليمات: ابدأ بالوصول إلى اللطف بالأدوات الموضحة في الفصل السابق من هذا الكتاب: الامتنان، النوايا الحسنة، التعاطف، وروح التراحم. اجعل الدفء ينبثق من وجهك، وأظهره من خلال لغة جسدك. تعلم كيفية القيام بالاتصال البصري بشكل صحيح، وهذا ما سنناقشه في الفصل التاسع. تدرب على تحسين صفة اللطف لديك، الذي هو أساس هذا النمط من الكاريزما، وذلك بتطبيق تمرينات سبق أن قلناها في الفصل الرابع. اتخذ إجراءً. كيفية تطوير كاريزما السلطة. كاريزما السلطة مناسبة للغاية لكل حالات الأعمال والتجارة والمواقف التي تريد فيها أن يستمع الناس إليك. قد ترغب في تجنب أن تكون كاريزمياً بهذه الطريقة في المواقف الحساسة، مثلاً حفلات الزفاف، أو عندما تريد إلهام إبداع الناس.
التعليمات: اعمل على تحسين مظهرك، وسيتطلب منك هذا القيام ببعض الأبحاث. على سبيل المثال، تحديد كيف تكون الفرد الأكثر أناقة في كل البيئات. تعلم لغة الجسد المناسبة. ذكرنا في الفصل الخامس كل الأدوات التي تحتاجها. قم بتقليل التأكيدات غير اللفظية مثل الإيماءات المفرطة، وتجنب التململ. حسن نمط كلامك. تحدث أقل، تحدث ببطء أكثر. أعرف متى تتوقف بين جملك، وكيف تقوم بتعديل لغتك. سنتطرق إلى المزيد حول هذا في الفصل التاسع. أظهر بعض اللطف، وإلا فقد ينظر إليك على أنك متغطرس أو مخيف. اتخذ إجراءً. الفصل السابع: الانطباع الأول للكاريزما. تظهر الدراسات أن الانطباع الأول مهم للغاية، ويحكم عليك الناس على أساسه أكثر بكثير مما قد تظن. وتظهر الدراسات أيضاً أن الانطباع الأول يكون صحيحاً في نحو 90% من الحالات. هذا يعني أنه إذا رأيت شخصاً في صورة ما، فإن الانطباع الأول الذي تأخذه عن هذا الشخص سيكون على الأرجح صحيحاً كما لو أنك تعرفه منذ سنة. لهذا السبب من المهم جداً صنع انطباع أول رائع. كيف تفعل ذلك؟ أولاً، اتبع هذا المبدأ: يحب الناس الأشخاص الذين يشبهونهم، ولكي تبدو مثل شخص آخر ارتدي مثله. إذا كنت مثلاً تريد أن تثير إعجاب شخص هيبي، عليك أن ترتدي ثياب الهيبيين. الإجراءات الواجب اتخاذها: أبهر الناس من خلال لباسك. سيحكم عليك الآخرون دائماً بناءً على انطباعهم الأول، وأول ما يراه الناس فيك هو ملابسك، لذا احرص من أن تكون هذه الأخيرة رائعة. التعليمات: إذا كنت تريد جعل الآخرين يشعرون بالراحة، فلتنسجم معهم. ارتدي نفس نوع الملابس التي يرتديها الناس في المجموعة. إذا كنت تريد أن تبهر الآخرين، كن مميزاً بلباسك. عندما يكون لديك اجتماع عمل، عليك أن ترتدي ملابس مهنية محترفة. اتخذ إجراءً. تعلم طريقة المصافحة المثالية. عرفت المصافحة منذ العصور القديمة، وحتى أيامنا هذه لا تزال شائعة بين العديد من الثقافات. المصافحة الجيدة يمكن أن يكون لها تأثير كبير على قرار ما إذا كنت ستحصل على وظيفة جديدة. التعليمات: قبل أن تصافح، تأكد من أن يدك حارة وغير باردة. تجنب تناول المشروبات الباردة بيدك اليمنى. تأكد من استخدام الكثير من التواصل البصري. وابتسم بحرارة، ولكن لفترة وجيزة. الابتسامة الكبيرة جدا ليست جيدة كانطباع أول. احتفظ برأسك مستقيما دون أن ترفعه بأي طريقة. واجه الشخص بالكامل. ابق يدك عمودية تماما. إذا لم تكن متأكدا من أنها كذلك، قم بتوجيه إبهامك مباشرة إلى السقف. يجب أن تكون المساحة بين الإبهام والأصبع السبابة مفتوحة على نطاق واسع للتأكد من أنك تحصل على اتصال مثالي. اضمن الاتصال بين راحات اليدين من خلال الحفاظ على راحة يدك مسطحة لا مقعرة، ومن خلال مد يدك عبر دائرة يد شريكك قطرياً. حاول لف أصابعك واحداً تلو الآخر حول يد شريكك كما لو أنك تعانقه بيدك. وبمجرد إجراء الاتصال الكامل، قم بالضغط على إبهامك بقوة بقدر ما يفعل شريكك. اهتز من المرفق وليس المعصم. استمر للحظة إذا كنت تريد أن ترسل دفئاً معيناً، ثم تراجع إلى الوراء. اتخذ إجراءً. كسر الجمود. لا يواجه الشخص الكاريزمي أي مشكلة في بدء محادثات جديدة أو في التحكم في تدفق الحديث. إذا كنت تريد أن ترى على أنك لطيف ودافئ، اهتم بالشخص الآخر أكثر مما تهتم بما تريد قوله. التعليمات: أفضل بدايات المحادثات هي أسئلة مفتوحة تظهر الاهتمام بالشخص. على سبيل المثال، تستطيع أن تبدي إطراءً لشيء يرتديه وتتساءل: ما القصة وراء ذلك؟ ومن بين الأمثلة الأخرى: من أين أنت؟ أو ما الذي أحضرك هنا الليلة؟ استخدم دائماً أسئلة مفتوحة مع التركيز على الجوانب الإيجابية. إذا عاد الحديث إليك، أرجحه إلى الشخص الآخر. قم ببساطة بالإجابة على السؤال، ثم اطرح عليه سؤالاً آخر. حاول أن تتحدث عن الشخص الآخر. على سبيل المثال، يمكنك استخدام عبارة "أنت تعلم" قبل كلامك، سيجذب هذا انتباهه. اتخذ إجراءً. إنهاء المحادثة بشكل سلس.
يميل الناس إلى تذكر الانطباع الأول والأخير فقط، ولا يكون لمنتصف المحادثة أهمية كبيرة. لذا فمن المهم جدا تعلم تقنيات إنهاء المحادثات بشكل صحيح. ستجنبك هذه التقنيات من الوقوع في مواقف غير مريحة بسبب إعطاء أعذار محرجة لإنهاء الحوارات أو مجرد الاستمرار في الحديث لمدة طويلة جدا. التعليمات: أفضل سبب لإنهاء محادثة ما هي حين يكون لديك سبب رسمي لفعل ذلك. مثلا، إذا كنت في فترة العمل، فسيتوقع الناس أنك لن تمضي معهم أكثر من بضع دقائق. وهناك طريقة أخرى تتلخص في تقديم شيء ذي قيمة في نهاية الحديث. يمكنك أن تقول: هناك كتاب جيد يجب أن تقرأه، ثم تخرج من المحادثة. ويمكن أن تكون هذه القيمة: 1. معلومات، مقالة أو كتاب أو موقع على الإنترنت تعتقد أنه قد يكون مفيداً لهم. 2. اتصال، شخص ما عليهم مقابلته فتقوم أنت بتقديمهم إليه. 3. توضيح، منظمة تنتمي إليها حيث يمكنك دعوتهم للتحدث. 4. الاعتراف، جائزة تعتقد أنهم يجب ترشيحهم لها. يمكنك أيضاً تقديمهم لشخص في الغرفة، ما سيكشف عن حسن نواياك. اتخذ إجراءً. الفصل 8: التحدث والاستماع بكاريزما. إن مهارة التفاعل البشري الأولي التي يريد الرؤساء التنفيذيون تحسينها هي الاستماع النشط. من خلال الاستماع النشط يمكن جعل الناس يشعرون بأن هناك من يستمع لهم ويفهمهم دون أن تقول أي كلمة. سنتطرق لاحقاً لبعض الحيل التي ستجعلك مستمعاً بارعاً. يمتلك الناس القدرة على ربط المشاعر بالأماكن وبالناس وبالمواقف بسرعة كبيرة. قد لا يتذكرون ما تحدثوا عنه معك، ولكنهم سيتذكرون حتماً كيف شعروا أثناء حديثهم معك. يدور مفهوم التحدث الكاريزمي حول جعل الآخرين يشعرون بالارتياح من حولك. ولكي تكون أكثر جاذبية في هذا السياق، هناك بعض الأشياء التي عليك تحسينها. أحدها هو قبول المديح بشكل صحيح. على سبيل المثال، إذا قام شخص ما بإطرائك، فلا تقل هذا لا شيء أو شيئا من هذا القبيل، لأنك بذلك ترسل إشارة إلى الشخص الآخر بأنه جاملك بشخص خاطئ. أكمل القراءة لتتعرف على طريقة أفضل لقبول المجاملات. الطريقة الثانية لتكون أكثر جاذبية أثناء الحديث هي التحدث بطريقة مرئية. إذا أخبرتكم كم عدد الناس الذين يموتون بسبب التدخين، ربما ستنسونه خلال 3 أسابيع. ولكن إذا قلت لك أن كل يوم يموت من الناس ما يعادل 3 طائرات بوينغ 737 بسبب التدخين، فسيكون لديك صورة واضحة في رأسك. إن الزعماء الكاريزميين يتحدثون بطرق مرئية أكثر من غيرهم. عندما نتكلم، يترجم دماغنا الكلمات إلى صورة. الصور هي اللغة الطبيعية في أدمغتنا، فلماذا لا نتحدث إذن بهذه اللغة مباشرة؟ إحدى الطرق للتحدث بطريقة أكثر بصرية هي استخدام المجازات. اعرض ما تريد قوله لمستمعيك بطريقة مألوفة. العنصر التالي هو تذبذب الصوت، وتعد نسبة تذبذب الصوت أحد المؤشرات الرئيسية للمبيعات عبر الهاتف. في إحدى التجارب، كان البروفيسور الذي استخدم إيماءات جسدية أكثر وتذبذباً أفضل للصوت أكثر تقديراً في كل جانب تقريباً من قبل طلابه. الإجراءات الواجب اتخاذها: كن بارعاً في الإصغاء للناس. من خلال كونك مستمعاً جيداً، أنت تجعل الناس يشعرون بالرضا عن أنفسهم وسينظرون إليك كشخص يهتم بهم، ونتيجة لهذا تكون قد كسبت جاذبية أكثر. تذكر أن مهارة الاستماع العظيمة تبدأ بالعقلية السليمة. التعليمات: احرص على السماح للناس بالحديث حتى يحين دورك. لا يمكنك أن تدع عقلك يتجول للتخطيط لما ستقوله لاحقاً، لأن عدم حضورك سيكون واضحاً على وجهك. الحضور مهم جداً للاستماع النشط. إذا بدأ عقلك في التجول، أعد نفسك إلى إحساس جسدي مثل حركة تنفسك. لا تقاطع أبداً. يمكن أن تكون المقاطعة أمراً محبطاً للشخص الذي يتكلم. إذا قاطعك أحد ما، هل ستتركه يفعل ذلك؟ لا، بالطبع لا. لكن تذكر أنك لا تريد أن تشعر الشخص الآخر بالسوء حيال ذلك.
انتظر لحظة قبل أن تعطي إجابتك، وبشكل أكثر دقة. استخدم هذا التسلسل لكي تبدو أكثر جاذبية. 1. عند انتهاء الشخص الآخر من الكلام. 2. دع وجهك يمتص الحديث. 3. بعدها سيتفاعل وجهك. 4. ثم وعندها فقط ستجيب. اتخذ إجراءً. تقبل المديح بطريقة كاريزمية. يشعر الجميع بالحرج قليلاً عند قبول المجاملات، وبسبب هذا الشعور لا يقوم الكثير بذلك بشكل صحيح، فيفقدون نقاط الكاريزما. هذه طريقة شبه مثالية لتقبل أي إطراء. التعليمات. عندما يمنحك شخص ما إطراءً، فلتكن ردة فعلك بهذه الطريقة: توقف، قم بامتصاص مديحه واستمتع به. أظهر على وجهك أنك تمتص ذلك، ليرى الشخص الآخر أن ما قاله كان له تأثير. أشكره على إطرائه، قل شكراً جزيلاً، وبوسعك أن تضيف لقد أسعدت يومي. اتخذ إجراءً. تحدث باللغة الطبيعية للدماغ. التعليمات. حاول التحدث باستخدام لغة مرئية أكثر. يقوم الدماغ بترجمة كلماتك إلى صور، لذا كلما زادت العروض المرئية التي يمكنك استخدامها أثناء حديثك، كلما كنت أكثر فهماً. استخدم المجازات. أفضل طريقة للتواصل مع شيء جديد هي استخدام استعارة تربطه بشيء مألوف لدى الجمهور. هذه المهارة قوية جداً، ونحن نوصي بشدة بممارستها. تجنب الكلمات السلبية. عندما تستخدم عبارات مثل لا تقلق، يتخيل دماغنا شيئاً مثيراً للقلق. تجنب استخدام أي عبارات يترجمها دماغنا إلى صور سلبية. اتخذ إجراءً. عندما تتواصل مع الآخرين، أعط دائماً قيمة للمستمعين. كلما طال الحديث، كلما زادت القيمة التي يجب أن تقدمها. إن مستمعيك يستثمرون الوقت للاستماع إليك، وأنت تدفع ثمن وقتهم بإعطائهم قيمة. لذا إذا كنت لا تريد أن يعتقد الناس أنهم لا يهدرون وقتهم من خلال الاستماع إليك، أعطهم إما ترفيهاً، معلومات مفيدة، أو فقط اجعلهم يشعرون بالرضا عن أنفسهم. التعليمات. عندما تقوم بجدولة اجتماع أو إرسال بريد إلكتروني، تذكر تقديم قيمة لمراسليك. هناك 3 أنواع من القيمة التي يمكنك منحها. الترفيه، اجعله ممتعاً. معلومات، قدم محتوى مثيراً للاهتمام أو غنياً بالمعلومات المفيدة. مشاعر جيدة، اجعلهم يشعرون بأنهم مهمون وجيدون. اتخذ إجراءً. تدرب على تذبذب صوتك. فالناس الذين يعرفون كيفية تشغيل أصواتهم يمتلكون أكبر قدر من الكاريزما. التعليمات. لتحسين تردد الصوت لديك، قم بالآتي: جهز مسجل أشرطة. سجل نفسك تتحدث عدة مرات مع أكبر تنوع ممكن في العواطف. حاول أن تتكلم بسلطة، بغضب، بتعاطف، بقلق، بدفء وبحماس. اتخذ إجراءً. تدرب على قوة صوتك. إذا كان هدفك هو إظهار القوة، تعلم التحدث بطريقة قوية أكثر. التعليمات. تحدث ببطء. تخيل التباين بين مراهق يتحدث ونبرة صارمة للقاضي الذي يصدر الحكم. توقف لمدة من 1 إلى 2 بين الجمل، وحتى في وسطها أحيانا. أخفض نبرة صوتك دائما في نهاية الجمل. تخيل قاضيا يقول: هذه القضية مغلقة. تحقق من نفسك. تنفس بعمق من بطنك. اتخذ إجراءً. أعرض الدفء من خلال صوتك بالابتسامة. يؤثر الابتسام على الطريقة التي نتحدث بها، وعندما نبتسم نظهر نوعاً من الدفء عبر صوتنا. إذا كنت تريد إظهار ذلك، فقط ابتسم. التعليمات. ابتسم أو فكر في الابتسام. مجرد التفكير في الابتسام قد يكون كافياً. اتخذ إجراءً. الفصل 9: لغة الجسد الكاريزمية. تظهر الدراسات أن لغة الجسد الإيجابية أكثر أهمية بكثير من كلماتنا. إن توصيل رسالة سيئة بلغة جسد جيدة يعتبر أفضل من توصيل رسالة جيدة بلغة جسد سيئة. كقائد، تكون لغة جسدك مهمة جدا لأن عواطفك مهدية. كل ما تظهره سيشعر به الآخرون. البشر لديهم القدرة على عكس مشاعر الآخرين.
نحن نحب ونثق بالناس الذين هم أكثر شبهاً بنا، الناس الذين يشتركون معنا في أشياء أكثر. ولهذا السبب فإن التقنية الجيدة لجعل الناس مثلنا ودفعهم إلى الثقة بنا هي الانعكاس، والمعروفة أيضاً بالمحاكاة، وتعني القيام بحركات بسيطة لنسخ الشخص الآخر. عندما يتعلق الأمر بلغة الجسد، فكر أيضاً في المساحة الشخصية. بمجرد أن تعبر إلى مساحة الشخص الآخر فقد تجعله يربط معك مشاعر سلبية. تأكد من احترامك للمساحة الشخصية. وأيضاً عند الجلوس خلال المفاوضات، تجنب الجلوس بنفس الطريقة التي يجلس بها الشخص الآخر. أفضل وضعية سيكون بجانبه أو بزاوية 90 درجة عنه. أفضل طريقة لعرض القوة من خلال لغة الجسد هي أخذ مساحة كبيرة. على سبيل المثال، السير مباشرة في طريق ما، وتوقع من الآخرين أن يتنحوا جانباً. أيضاً القيام بالكثير من الحركات الصغيرة يقلل من جاذبيتك. من الأفضل لك أن تكون هادئاً وواقفاً أو جالساً كملكة أو ملك. الإجراءات الواجب اتخاذها: اعكس لغة جسد الناس لتجعلهم يحبونك ويثقون بك. الناس يحبون ويثقون بالناس المشابهين لهم. لدينا آلية في أدمغتنا تلتقط الحركات الصغيرة للناس عندما نتحدث معهم، لذا حتى ولو لم نكن واعين بها فإن كل هذه التفاصيل الصغيرة مهمة. التعليمات لجعل المحاكاة أكثر طبيعية: كن انتقائياً، قلد فقط الحركات التي تشعر بأنها طبيعية لك. استخدم التباينات في الاتساع. إذا قاموا بإيماءات كبيرة، استخدم واحدة صغيرة. استخدام وقت التأخر: انتظر بضع ثواني قبل أن تنتقل إلى الموضع المنسوخ. بمجرد أن تقوم ببناء ترابط عبر الانعكاس، يمكنك قيادة لغة الجسد إلى حالتك المرغوبة. الشخص الذي تتحدث معه سيتبعك على الأرجح. هذا مفيد جداً لتغيير الحالة العاطفية السلبية إلى شيء أكثر إيجابية. عندما يكون للشخص الذي تتحدث إليه لغة جسد سلبية، الغضب، القلق إلى آخره، قم بنسخها ثم انتقل إلى لغة مريحة أكثر بالنسبة لك. اتخذ إجراءً. احترم المساحات الشخصية. بمجرد تعدي شخص ما مساحتنا الشخصية، نصبح أكثر عدوانية ونحاول الدفاع عنها بأي ثمن. التعليمات: احترم مساحة الناس الشخصية. بمجرد أن تعبر مساحتهم فإنك قد تربط مشاعراً سلبية معهم. عندما تجلس مع الآخرين، حاول أن تجلس بجانبهم أو بزاوية 90 درجة عنهم. تجنب الجلوس أمامهم. هذه الوضعية الأكثر مباشرة تجعل المحادثة أقل راحة. اتخذ إجراءً. قم باتصال بصري صحيح لتكون أكثر جاذبية. تعكس عيناك حالتك العاطفية. يستطيع الناس رؤية ما تشعر به فقط بالنظر إلى عينيك. إن الاتصال الجيد بالعين يشكل أهمية بالغة في انبعاث الدفء منك. التعليمات: القواعد العامة: اجعل الاتصال البصري قوياً. أظهر انتباهك غير المقسم إلى المتحدث. أظهر الإثارة من خلال عينيك. كيف تفعل ذلك؟ تدرب بالطريقة التالية: اعثر على غرفة بعيدة عن أي تشتتات واحصل على مرآة. أغمض عينيك وفكر في بعض المسائل الصغيرة التي مررت بها مؤخراً. اشعر بالتوتر قبل الانتقال إلى الخطوة التالية. افتح عينيك وانظر إليهما في المرآة. لاحظ التوتر حول عينيك وضيقهما. أغمض عينيك وفكر في شيء دافئ. قد تكون هذه تجربة ممتعة حصلت عليها مؤخراً. افتح عينيك. هل يمكن أن ترى الفرق؟ هل يمكنك رؤية الاسترخاء في عينيك؟ أغمض عينيك وفكر في وقت مثير عندما شعرت بالثقة الكاملة. أشعر بذلك. افتح عينيك، انظر عن كثب ولاحظ الثقة في عينيك. اتخذ إجراءً. أظهر القوة من خلال لغة جسدك. إن وضعية الجسم القوي سيجعلك أكثر ثقة، والشعور بالثقة سيجعل وضعية جسدك تبدو أكثر قوة. إنها دائرة، والشيء الوحيد الذي عليك فعله هو التدرب على هذه الوضعية. التعليمات: مارس هذا التمرين قبل أي موقف، مقابلة مهمة أو اجتماع الذي تريد أن تشعر وتظهر السلطة خلاله. قم وهز جسدك. اتخذ وضعاً واسعاً وازرع قدميك على الأرض بقوة.
مد ذراعيك إلى السقف كما أنك تحاول لمسه بأطراف أصابعك. الآن مد ذراعيك إلى الجدران على كلا جانبيك كما لو أنك تحاول لمسها. اجلب ذراعيك إلى جانبيك، ثم دحرج كتفيك إلى الأعلى ثم إلى الأسفل. حاول أن تأخذ أكبر مساحة ممكنة. تخيل أنك تنتفخ كالغوريلا حتى يتضاعف حجمك. اتخذ إجراءً. برمج وضعيتك الملكية. تخيل تناول العشاء مع ملكة وملك. كيف سيتصرفون؟ سوف يبقيان جالسين ويتجنبان أي حركات غير ضرورية ويكونان حاضرين بالكامل. هكذا يظهرون قوتهم من خلال أجسادهم. إن كل العناصر مثل الإيماء أو العبارات المطمئنة أو الحركات المكثفة تشكل علامات تشير إلى أنك أقل قوة من الشخص الآخر. التعليمات. الخطوة الأولى: حدد عاداتك السيئة. احصل على كاميرا وقم بتسجيل نفسك أثناء الاجتماع. تقدم إلى الدقيقة 10. في هذه النقطة ربما نسيت أمر الكاميرا. وشاهد الفيديو بدون صوت. هذا سيسمح لك بالتركيز الكامل على تقييم لغة جسدك. قارنها مع الناس الآخرين في الاجتماع. الآن قم بتشغيل الصوت وقم بتقييم صوتك. قارنها بأشخاص آخرين في الغرفة. الخطوة الثانية: انظر عن كثب إلى هذه القضايا الرئيسية الثلاث التي تقلل من لباقتك. تقليل الإيماءات المفرطة والسريعة. إن الإيماء مرة للتعبير عن الاتفاق أو التأكيد أمر طيب. تجنب الإيماء أكثر من مرة. تجنب الإطمئنان اللفظي المفرط. قلل من توترك وقلقك. على سبيل المثال، شد قلمك أو إعادة ترتيب أشياء على الطاولة. عندما تنهمك في هذه العادات فإنك لا تكون حاضراً كلياً، وبالتالي لا تكون كاريزمياً جداً. الخطوة الثالثة: مارس السكون والسكوت. عندما تلتقط نفسك تومئ أو تلفظ عبارات طمأنة، استبدل ذلك بسكون وسكوت. كن مرتاحاً أكثر مع الصمت. قم بإدخال الفراغ بين جملك أو حتى في وسطها. اطلب من صديق أن يراقبك وأن يخبرك متى تكون مفرطاً في الإيماء أو في الطمأنة اللفظية. يمكنك مكافأة الصديق بمبلغ $1 في كل مرة يلاحظ فيها خطأ ما، وهذا سيجعل التدريب أكثر فاعلية. اتخذ إجراءً. استمعتم إلى ملخص كتاب خرافة الكاريزما لأوليفيا فوكس كاباني. كيف يمكن لأي شخص إتقان فن الجاذبية؟ الجزء الثاني.